انا حقيقة اريد اختم ويا صدمة الزميل نجم الربيعي لما التقى السيد خادم بغداد السيد علي التميمي وسأل عن بعض الملاحظات على طبيعة المشتريات اللي كانت في عهد المحافظ السابق السيد صلاح عبد الرزاق. نقطة نظام أنه على السيد محافظ بغداد وخادمها الحالي، وهو شرف إله السيد علي التميمي أن يكون خادم بغداد، لا أريد ملفات كلها تظهر، ملفات الفساد يجب أن تظهر ويجب أن يحاسب المقصر، لأنه الأرقام اللي راح نسمعها، وأنا أدعو أتمنى أنه الأستاذ مثال الألوسي هم يسمعها حتى نسأل عنها. قدمناها لكم بطريقة ويا قلوبكم ويا حرقة القلب، اسمعوا والحمد لله السلامة. يعني نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره أنه زميل نجم الربيعي ما صار له شيء، ولا كان قلبه وقف من سمع هاي الأرقام. شوفوا واسمعوا والحكم لكم. أنا أتذكر وصلت لي قائمة يقول أكو شفل مشترينا ب 450 مليون بالحكومة السابقة، 450 مليون دينار مو دولار، ولوري ب 350 مليون. هاي الزحليقه مال الجهال هم ثلاث اوراق مليونين. انت هسه يجيبون يقدمون لك هاي الارقام صحيحه؟ الله عليك. انا شوف الكرفانات لله وللتاريخ. لا بس على لا اقول لك طبعا اشعاري شفت انا ملف التجهيزات شفل ب 450 مليون. اي والله ب 450 مليون، لوري ب 350 مليون. اي صحيح. الزحليقه ب 50 مليون. يعني شغله هذا اللي مسوي بواسير 60 مليون. الزحليقه معلومتك مو صحيحه، الزحليقه ب 50 مليون مسجلينها. شلون؟ 50 مليون. هم الخمسة اوراق.